شيخنا روراوة الحاج كما يسمى، هو اهل ثقة المنصب هدايا، ان شاء الله يكون من النصيب ديالو ان شاء الله. يعني حيبو يكون معظم الشعب الجزائري حيبو يكون هو، parce que عنده خبره كبيرة في الميدان هذايا على المستوى العالمي، ماشي غير المحلي الجزائري فقط. وان شاء الله يكون النصيب تاعو المنصب هذا وفيها خير. هذا ما.